معاشر المسلمين، إن لله تعالى في النصف من شعبان مغفرة تعم المؤمنين، ويحرم منها أهل العداوة والضغائن والشحناء والكافرين. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاح. رواه ابن ماجة وغيره، وصححه ابن حبان والألباني. فاعفوا عباد الله واصفحوا، وتجاوزوا وتراحموا، وتسامحوا وتواصلوا، ولا تحاسدوا ولا تناجشوا، ولا تباغضوا ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا.